الطرفين السعودية والإمارات، من يريد أن تستمر الحرب ومن يريد أن تنتهي؟ الإمارات العربية المتحدة معروف أنه لا تريد إنهاء الحرب في اليمن. هي تريد أن تفخخ الحياة السياسية الموجودة في اليمن إلى أبعد حد. اليوم الإمارات العربية المتحدة ترقب إلى البعد السياسي، إنه ما هو الحزب السياسي مثلا الموجود في اليمن الذي ما يزال متماسكا، ما هو الكيان السياسي الموجود في اليمن ما يزال متماسكا، ما هي الجماعة التي ما تزال في اليمن متماسكة، ما هو الشيء الذي تستند عليه الشرعية في اليمن بشكل كبير جدا يجب تفخيخه. ولذلك تسعى الإمارات العربية المتحدة إنها تطول أمد الحرب. نحن رأينا أنه توقفت الانتصارات الموجودة في مأرب في صرواح، وتوقفت أيضا التقدم العسكري الموجود في نهر. لماذا توقف؟ هناك إيعاز إماراتي بتوقف المعركة، يجب أن تتوقف في المحافظة الشمالية وأن تبقى الاختلالات الموجودة، الاختلالات السياسية الموجودة في المحافظة الجنوبية. ولعل آخر اختلال أنه ما صرح به محافظة البنك المركزي اليمني أنه يتم منع الطائرة التي تحمل الأموال للبنك المركزي اليمني من أجل تسليم رواتب الجنود الذين يتبعون الشرعية، الجنود الذين يعولون على القائد الرئيسي للشرعية عبد الرب منصور هادي. يجب إحراج عبد الرب منصور. ما هي؟ طيب كيف تفسر أن هذا؟ ثم دعني أكمل. ثم هناك تحركات أخرى غير التحركات منع الطائرة من إنزال الأموال إلى البنك المركزي اليمني. هناك تحركات باتجاه شبوة من أجل السيطرة على حقول النفط والغاز، وإلى حضرموت من أجل السيطرة على حقول النفط والغاز. طبعا هناك ما تزال هناك مناطق في شبوة محتلة من قبل الحوثيين. لم تذهب النخبة الشبوانية من أجل أن تحرر بقية المناطق الموجودة في شبوة، ولم تذهب النخبة الحضرمية من أجل تحرير بعض المناطق من القاعدة، ولم تذهب هناك الجيش الذي بني تحت إطار الميليشيات التي شكلت تحت إطار الإمارات أن تذهب أن تحرر بقية المحافظات في الضالع. لا، ذهبت أيضا للسيطرة على النفط والغاز، ثم منع الطائرات من إنزال المرتبات، ثم محاصرة بناء القواعد، ثم محاصرة الرئيس أو عدم السماح له. ففي مسألة البنك المركزي سيد محمد، نحن أمام احتلال جديد، ربما إلى انتقال إلى مربع آخر وستواجهه الشرعية بكل قوة. يعني ولعلي أقتبس هنا ما قاله الرئيس هادي مرة عند لقائه مع محمد بن زايد، وهي كما كشفتها صحيفة العربية 21. قال له مخاطبا: أنتم تتعاملون، قال لمحمد بن زايد: أنتم تتعاملون مع اليمن كقوة احتلال. وربما هذا ما يفسر الخلافات والشد والجذب الموجود حاليا. لكن في مسألة البنك المركزي التي ذكرتها قبل قليل، يعني المحافظ تحدث أنها أكثر من 13 مرة 14 مرة، والطيران التحالف يمنع يعني إعطاء تصاريح لهبوط هذه الطائرات المحملة بالمال. يقول البعض بأن هذه المحاولات بدأت منذ إقالة الزبيدي. إذن من يقف وراء عدم وصول هذه الأموال؟ من يقف وراء عدم وصول هذه الأموال هو الذي يحاصر الشرعية، هو الذي يحتل المدن التي خارج مربع الصراع، هو الذي يبني قواعد عسكرية الموجودة، هو الذي اليوم يحتل مناطق تنقيب النفط والغاز الطبيعي. من يقف وراء هذه الحصار على البنك المركزي هو من يشكل الميليشيات خارج إطار الدولة والشرعية. الإمارات العربية المتحدة نحن نقول أنه الشعب اليمني أوعى من أن يكون مجرد رقم، والشعب اليمني يعرف جيدا من هي الإمارات العربية المتحدة. أنتم قدمتم لليمن في بداية عاصفة الحزم ما قدمتموه مشكورين، لكنكم اليوم ترتكبون حماقة لا تحسبون حسابها. لن يقبل الشعب اليمني بدولة كمحافظة المهرة، مساحتها محافظة المهرة، أن تحتل الجمهورية اليمنية بعمقها التاريخي وكبرها التاريخي والحضاري. ونحن نقول أن الإمارات العربية المتحدة هي من تزعزع الحياة السياسية الموجودة في المحافظات الجنوبية والمحافظات التي تم تحريرها من قبل القوات الشرعية والمملكة العربية السعودية. وهناك تساهل أيضا من قبل قيادة المملكة العربية السعودية إزاء هذا الملف، وإلا كان يفترض المملكة العربية السعودية أن تضع حلا يعني لو كانت الإمارات العربية المتحدة منعت الطائرة من النزول مرة مرتين نقول ربما هناك تجاوز، لكن أيضا المملكة العربية السعودية تغض الطرف عن ذلك. ولذلك نحن نقول إنه المملكة العربية السعودية دفعت مكرمات لأسر الشهداء. نحن نقول لهم دعوا الطائرات التي تنزل إلى يعني المحملة بالأموال تنزل إلى البنك المركزي اليمني بدل أن تعطونا مكرمات. طيب دعوا الطائرات، يعني هذا الكلام دعني أكمل. دعوا الطائرات، دعوا البنك المركزي اليمني يقوم بدوره بدل أن تعطونا لقيمات ما يسمى بالإغاثة. هذا الحديث وهذا